مشكلة البروزيزم أو الجز على الأسنان بالليل هو إن الشخص يضغط على أسنانه أثناء النوم بشكل لا إرادي. المشكلة إن الضغط ده بيحمل على عضلات الفك والمفصل فوق طاقتها، وده ممكن يسبب مشاكل زي ألم في الفك أو صداع أو حتى تآكل في الأسنان مع الوقت. طيب هل في حاجات بنعملها وإحنا مش واخدين بالنا ممكن تزود البروكسيزم؟ في الحقيقة من أهمها وأكثرها انتشارا قلة النوم، التوتر والضغط النفسي، العادات اليومية اللي بتخلي العضلات في حالة شد دايما طول الوقت. طب ازاي أعرف أنا عندي المشكلة دي ولا لأ؟ لو بتحس إنك بتصحى فكك مجهد أو عندك صداع الصبح أول ما تصحى أو في ألم حوالين الأذن يبقى أكيد بتجز على أسنانك بالليل. طيب والحل؟ من ضمن أساليب العلاج إننا ممكن نستخدم معاه نايت جارد لحماية الأسنان من التآكل مع الوقت، وتريح عضلات الفك من المجهود اللي شغال على طول، وتمارين لمفصل الفك. وممكن مع بعض الحالات بنحتاج إن احنا ناخد أدوية عشان نقلل التوتر. لو بتعاني من الأعراض دي اوعى تتجاهلها، لأنه مع الوقت المشكلة دي ممكن مش بس تأثر على الأسنان، لكن تأثر على مفصل الفك والعضلات اللي حواليه وتسبب لك صداع بعد كده. عشان كده ضروري لو بتعاني من المشكلة دي كلمنا عشان نقدر نتابع معاك حالتك، تقدر تعمل فولو بمتابعة كل جديد.